Salam alaikum. Donc, c'est la deuxième vidéo. اللي راح نديرو فيها le deuxième chapitre تاع chimie. درنا le premier خلاص. اللي ما شافش لا فيديو يروح يشوفها. جي رماركي بلي طولت شويه فيها. باغ كونطخ هادية راح نسيو عفايس ساهلين نجوزوهم تمتم. اللي يكون عنده n'importe quelle question يقول لي نعاود نديتايلو في العفسه اللي جستها تمتم. Voilà. Donc c'est parti. Le deuxième chapitre, c'est la classification périodique. كيفاش نديرو الجدول الدوري، كيفاش نديرو configuration électronique, etc. Donc الحاجة الأولى voilà. الحاجة الأولى هذه هي كيفاش نديرو configuration électronique. C'est quoi une configuration électronique? C'est n'importe quel atome نورو كامل واش عنده، genre نديتايو في كامل لي كوش تاعو شحال فيهم لي زيليكترون. Voilà. دونك عندنا هنايا اس يرفد 2، البي يرفد 6، دي يرفد 10 و اف يرفد 14. هادوما شحال يرفدوا من لي زيليكترون، هادو لي كوش لي دايرين بالنوايو في لاتوم شحال يرفدوا من الالكترون. دونك كونفيغوراسيون كي نروحو نديروها اون ديري ان جو. نتبعو هادي سي با ديرو كابتور ان فيت ماشي راهي مخربشه شويه، تلقاو خير منها سور انترنت. مي بغيف هادي نكتبوها في البروغيون جوغ نديرو كونفيغوراسيون كامل جوست. دونك جو بريفير نبداو بها غير ندخلو ليكزامان تاع شيمي اسونسيال. المهم دوكا كاين هنا باغ اكزومبل ندو هاد ليكزامبل ودوك نروحو نجوزو عليهم كامل. هاد ليكزامبل لوكسيجين 8 électrons, donc 2, 2, 2. Donc 1s2, 2s2, 2p6. Voilà, 1s2, 2s2, 2p6. p6 هنايا درنا p4 علاش؟ هي p6 نورمالمون يرفد 6. فوالا، مي هنايا خلاصو لي زيليكترون، دونك زوج 4 و4 8. دونك سي في. هنا كي يبدا يتبدل لو نومبر هنايا تاع لا كوش، تبدا لا كوش دو فالونس. دونك لو كان زعما ان اوتر اتوم كملنا كامل كونفيغوراسيون لقيناه 4 حاجه هكذا وهذوك 3 و 2 اي تو، لا كوش دو فالونس تبدا من 4. فوالا هذه هي. دونك نفهمكم ثاني هذه سي كوا. الاس توجور اون سول كاز، البي سي 3 كاز، دي سي 5 كاز. ان فيت ما نلحقوش للدي جينيرالمون، نلحقو غير هاد زوج. دونك حنايا توجور نمثلو لا كوش دو فالونس. لا كوش دو فالونس هاديه 2s2، دونك اون سول كاز على جال اس، 2 électrons تطلع تهبط توجور 2p4. دونك نطراسيو premièrement les 3 cases. Voilà, 4 électrons تطلع تهبط. فوالا، دونك توجور نبداو باللي تطلع كي يتعمروا نجو نكملوا لي تهبط. دونك لو كان 5 باغ اكزومبل تطلع تهبط، هذه تبقى وحدها. دونك اللي تطلع وتهبط سي دوبلي ليبر باغ اكزومبل هنايا، واللي تكون وحدها ما عندهاش اللي تهبط معاها ولا اللي تطلع معاها سي زيليكترون سيليباتير. فوالا سي سا. دوكا باش نقدر نبدا الاز نفهم هاد الريزومي. دونك هنا لو نومبر كونتيك سي كوا؟ جوغ يمدوا لك هادوما يقدروا منها يقولوا لك خرج لنا كونفيغوراسيون، ولا الكونترير يمدوا لك نيمبورط كال اتوم يقول لك دير كونفيغوراسيون تاعو ومنها خرج هادو. دونك هنايا ان سي كوا؟ توجور يدي لا فالور تاعو في ان، دونك كامل الاعداد طبيعيه وهو لو نومبر تاع لا كوش. ال هو توجور صغير من ان بواحد، بصح ماشي ديريكتومون، جوغ يقدر هذا يكون 3، هذا يكون يا 2 يا 1 يا 0. فوالا، المهم يكون صغير من ان بواحد. عندنا الام محصور بين موان ال و ال، يقدر يدي لا فالور تاع موان ال و ال، ويقدر يدي لي فالور اللي في الوسط، و اس بلوز او موان ان دومي. دوكا هادوك كش نعرفوهم؟ الام كش نعرفوه الا كان من هاد لو ديرني الكترون، الا كان من هاد الكوتي موان وكان يكون في الوسط زيرو وكان يكون منا سي 1. سي كوا هادوما؟ جوغ هدايا مديناه اكزومبل يكون 1، دونك هنايا زيرو، هنا موان زا، هنا 1. يكون هنايا الالكترون الاخراني موان، هنا يكون زيرو، هنا يكون ال. دونك هنايا الاس بلوز او موان ان دومي، هذيك اللي تكون هنايا الاخرانيه كيما هنايا باغ اكزومبل هذه الاخرانيه هبطت، دونك كي تهبط سي موان، كي تطلع سي بلوس. كلير
هذا مكان. دونك هذه الحاجه الاولى لو نومبر كونتيك. دوكا نروحوا لهادو. دونك هنايا من ال نقدروا نعرفوا شحال من واش تخلص لا كوش دو فالونس. مي كاينه حاجه نقدروا الكونترير ثاني كي يكون كاين عندنا كونفيغوراسيون تخلص زعما بالاس نعرفوا بلي ال تاعو ايكال زيرو. باغ اكزومبل هنا باسكو لو كان يكون كاين 3 زعما لا كوش 3 هنا يقدر يدي كاع لي فالور لي صغار من 3 soit 2 soit 1 soit 0. donc لازم نقدروا نعرفوها من لا كوش دو فالونس بواش تخلص. فوالا دونك هادو هما ال ايكال 0 1 2 3 دونك اس بي دي اف. فوالا دوك هدايا كاين ان كا سبيسيال هكذا كي تكون مكتوبه من هاد لو جور سي انستابل. دونك هذه هي لا بلو ستابل. هي باغ اكزومبل هذه كي تكونوا مكتوبوا في لا كونفيغوراسيون طيح لنا 4 اس 2 3 دي 4. دونك دي 4 هذه ما تكزيستيش. واش نكتبوها ماشي ما تكزيستيش الي با ستابل. دونك حنايا نكتبوها 4 اس 1 3 دي 5 سي تو. لو ميم كا بور دي 10. فوالا دوكا هادو ما جزنا عليهم قبيل. فهمتكم سي كوا دوبلي ليبر سي كوا الكترون سيليباتير. دوكا نروحو تابلو بيريوديك. دونك les électrons dans la couche de valence هي le groupe. donc قلنا les électrons dans la couche de valence هو le nombre تاع les électrons هو le groupe. On va prendre l'exemple هدايا 1 s2 2 s2 2 p4. donc في la couche de valence هذه هي 4 و 2 6. donc le groupe 6. voilà كيفاش نعرفوا la période c'est le n تاع la couche de valence. هنايا le n c'est 2 donc c'est la période 2 le groupe 6. voilà عندك une seule remarque بلي le groupe نكتبوه بلي chiffres romains ما نكتبوهش بلي chiffres normal. donc وعنده genre le type تاعو est-ce qu'il est de A ولا de B. كي يخلص بالاس ولا البي سي ا كي يخلص بالدي سي بي. دونك هنايا كنجو نشوفو يخلص بالبي دونك سي ا. دونك 6 ا و بيريود 2. نقدروا نعرفوا تاني لا فامي ديالو على حسب واش يخلص. حنا قلنا 6 ا هنا كاين 7 هنا كاين 8. المهم هادو سي دي كا هادو لي كا اللي نقدروا نعرفوا بهم دو كال فامي. هادو يتحفظوا هايليك ديروا عليهم كابتور يتحفظوا. بريف دوكا هنايا نروحو نكونفيرميو في طابلو بيريوديك الي او و فوالا نروحو نكونفيرميو l'oxygène هاوليك l'oxygène. هذا l'oxygène شوفوا la période c'est la ligne donc 1 et 2 هايليك 2 قلنا la période 2 هايليك période 2 قلنا le groupe 6 le groupe هاوليك 1 2 3 4 5 6 donc c'est juste. هادوما c'est le B ما نحسبوهمش. donc كي نكونوا نحسبوا في تاع le A نحسبوا هذا 1 2 ومن بعد ديريكتومون 3 4 5 6 7 8. دونك كاين 8. حنا قلنا باللي بيريود 2 هايليك لين 1 لين 2. قلنا لو جروب 6 هاوليك لو جروب 6 اي فوالا هاوليك الاكسجين. هادية باش نعرفوا l'atome وين جاي في الطابلو بيريوديك. ولازم نكتبوا لهم كامل هاد لي ديتاي لا بيريود لو جروب لو سو جروب جونغ اسكو ا ولا بي اكسيتيرا. دوكا غيون اتوميك الكترونيغاتيفيتي والانرجي. دوكا هادية كيفاش هادية يقدروا يمدونا بليزيور اتوم يقول لك رتبهم من الصغير للكبير على حساب نيمبورت كال وحده منها يا غيون اتوميك يا الكترونيغاتيفيتي يا الانرجي. ويقدروا يقدروا يبدوا لك ان سول اتوم ولا بليزيور اتوم يقول لك وراه كالي جونغ لو بلو اللي عنده بلو الكترونيغاتيفيتي ولا غير واحد منهم. المهم هنا كيفاش نفهموا هذا سي ان طابلو بيريوديك ياك. دوكا هذا الزد نعرفوه توجور نعرفوه هو اللي يقدر يعاوننا. دونك كي نروحوا من اغوش ادروات دونك هكذا هاوليك كي نروحوا من لاغوش لادروات هادوما هكا نمشوا. دونك قال لك باللي زد يطلع بيان سور عندنا الغيون اتوميك يهبط شوفوا شفاو باللي الالكترونيغاتيفيتي والاو اي توجور يمشوا مع الزد والغيون اتوميك توجور كونترير تاعهم. دونك هنايا لو كان نجو نشوفوا هكذا زد يطلع
دو غوش ا droite هكا في بيريود زادا ويطلع دونك الكترونيغاتيفيتي تطلع و الانرجي تطلع دونك اللي جاي من هذا الكوتي هو عنده الكترونيغاتيفيتي و انرجي كتر من هادو اللي جايين هنايا. باغ كونطخ الغيون اتوميك كونترير اللي جايين هنا ناقصه الغيون اتوميك تاعهم على هادو. فوالا هادي بارابور لا بيريود كي يكون عندنا لو ميم جروب de haut vers le bas c'est le contraire donc باش نقلبوهم برك غيون اتوميك هو اللي يطلع بصح اشفاو على هاد الاسهم باسكو هما الصح هاديه جينيرالمون ما تبدلش بصح كاين دي بروف هاديه يقلبوها يديروها تطلع ويعاودوا يكتبوا لي ميم هادو هنايا مي هنا باش تقلبوهم تجيكم خير دونك الكترونيغاتيفيتي والانرجي يهبطوا والغيون اتوميك يطلع كي نكونوا ديبلاسيو هكذا نهبطوا. فوالا اي سي سا هذا واش لازم نورمالمون نعرفو و بون كوراج. ندير ان شاء الله الترويزيام شابيتر في اون اوتر فيديو. خلوا لنا دي كومونتير وديروا جيم وهذا ما كان. بون كوراج.